هنا مروا وكانوا قدوة للناس. هنا مروا. حياكم الله جميعا في هذه الجلسة المباركة، في هذه الأمسية النورانية الإيمانية، حول شخصية عظيمة فذة، الشيخ أبي الحسن علي الحسني الندوي رحمة الله تعالى وبركاته. نحن جلسنا اليوم للحديث عن ترجمته وعن منهجه وعن جهوده وخدماته وعن مآثره العلمية والفكرية والدعوية التي نستفيد بها ونتمتع بها. إخوتي الأفاضل المشاركون في هذه الجلسة المباركة، نحن اليوم نتحدث عن رجل ولد في بيئة بسيطة شريفة عريقة، تربى في قرية لا تعرف الكهرباء ولا تعلم التكنولوجيا ولا صلة لها بالدنيا الفاخرة، ولكنه يبلغ بإخلاصه الصادق وبعلمه العميق وبحرقته القلبية وبفكرته النيرة قمة الرفعة والعظمة من السعادة والعظمة والفخر. ألا إنه الدين، ألا إنه العلم الذي يبلغ بالإنسان من حضيض القرى والخمول إلى شهرة وعزة ورفعة وذياع الصيت. إنه الشيخ أبو الحسن علي الحسني الندوي رحمة الله عليه، فإنه حسني النسب، ينتمي نسبه إلى سيدنا الحسن ابن علي ابن أبي طالب رضي الله عنهم، ويتصل بنسبه إلى محمد ذي النفس الذكية ابن عبد الله ابن الحسن المثنى ابن الإمام الحسن السبط ابن علي ابن أبي طالب رضي الله تعالى عنهم. ومن أجداده الذي هاجر من أرض العرب إلى أرض الهند الأمير السيد قطب الدين محمد المدني رحمة الله عليه، المتوفى سنة 77 و600 للهجرة. في أوائل القرن السابع الهجري هاجر هذه الشخصية من أجداد الشيخ أبي الحسن علي الحسن الندوي. وأسرة الشيخ الندوي رحمة الله عليه أسرة معروفة في الهند كلها بشرفها وعزها وكرامتها ودعوتها إلى الله سبحانه وتعالى، وكذلك رجالاتها الأفذاذ الذين ربوا الجيل الهندي جيلا بعد جيل. كان الشيخ الندوي رحمه الله من أسرة حسنية التي تتوطن في أرض أترا براديش من الهند، شمال الهند، ومن قرية تكيا كلا من مديرية راي بريلي، قريبة عاصمة الولاية لكناو. كان أبو الشيخ الندوي عبد الحي الحسني رحمة الله عليه. كان هذا الشخص العظيم معروفا بأدبه وعلمه وكتابته وعبقريته التاريخية، فإنه كان مؤلفا مؤرخا أديبا عظيما في الهند، ومن مآثره العلمية التي لا تكاد
تستنير المكتبات الإسلامية بكتابه. كان مؤلف الكتاب العظيم التاريخي الزاخر بالتراجم لأعلام الهند كلها عبر القرون والعصور، الإعلام بمن في تاريخ الهند من الأعلام. هذا اسم الكتاب الجديد، وكان هذا الكتاب مطبوعا من قبل باسم نزهة الخواطر. وكان رئيس ندوة العلماء، الأمين العام لندوة العلماء، صاحب شهرة علمية في أوساط المثقفين في الهند. وكانت أمه تقية نقية طاهرة عفيفة، التي كانت من أمهات المسلمين الأعلام. فإن الشيخ الندوي رحمه الله تربى في حضنها، فإنها كانت بإيمانها العميق وبفطرتها السليمة وبسذاجتها وبساطتها وتواضعها وكذلك تربيتها الإيمانية قد أثرت على طبيعة الشيخ الندوي رحمة الله عليه تأثيرا بالغا في تكون شخصيته وفي نشأة شخصيته. والخلفية الأسرية للشيخ الندوي موضوع مستقل طويل لا أستطيع أن نخوض فيها بإطناب وإسهاب. أيها الإخوة الكرام، إن الشيخ الندوي يولد في سنة 33 و300 وألف للهجرة، الموافق 14 للقرن المنصرم. وتوفي الشيخ في سنة 31 من شهر ديسمبر عام 99 و900 وألف للميلاد، الموافق 23 من رمضان عام 20 و400 وألف للهجرة. تعلم الشيخ الندوي رحمه الله العلوم الإسلامية والعلوم الدينية، وبدأ بالعلوم العربية كلغة عند الشيخ خليل بن محمد الأنصاري، وتعلم اللغة العربية البدائية عنده عام 24 و900 وألف للميلاد، كما استفاد من أقاربه عزيز الرحمن ومحمد طلحة رحمة الله عليهم جميعا. وتضلع في اللغة العربية بالتلمذة على الشيخ تقي الدين الهلالي لما قدم ندوة العلماء عام 30 و900 وألف للميلاد. كذلك التحق الشيخ بجامعة لكناو الحكومية في القسم العربي، وكان أصغر طالب في الجامعة كلها عام 27 و900 وألف للميلاد، وحصل على شهادة فاضل أدب في اللغة العربية. ولكنه لم يوافقه جو الجامعة الحكومية اللاديني والمادي، فانقطع عنها وعكف على دراسة العلوم الشرعية في دار العلوم لندوة العلماء، والتحق رسميا بدار العلوم ندوة العلماء، وجلس في الدروس العلمية الحديثية والأدبية والتفسيرية للمدرسين في جامعة ندوة العلماء. تلقى الحديث من الشيخ حيدر حسن خان، وتلقى دروس التفسير حسب المنهج الخاص للمتخرجين في المدارس الإسلامية من العلامة المفسر أحمد علي اللاهوري عام 32 و900 وألف للميلاد. كما أقام عدة أشهر في جامعة عظيمة عريقة، جامعة
ديوبند، دار العلوم ديوبند، في نفس العام، عام 32 و900 وألف للميلاد، وتتلمذ على يد العلامة حسين أحمد المدني رحمة الله عليه، واستفاد من هذه الدار بالتفسير وعلومه والحديث والفنون الأخرى. ثم بدأ نشاطه التدريسي، وعين مدرسا في دار العلوم للندوة عام 34 و900 وألف للميلاد، وكان مدرسا للتفسير والحديث والأدب والمنطق. ثم أصبح نائب المعتمد للشؤون التعليمية لدار العلوم ندوة العلماء حسب ترشيح العلامة السيد سليمان الندوي رحمة الله عليه. وعند وفاته أصبح عميد الشؤون التعليمية لدار العلوم ندوة العلماء. ثم صار بعد وفاة أخيه الأكبر عبد العلي الحسني أمينا عاما لندوة العلماء. ومما يجب النظر إليه أن أخاه الأكبر عبد العلي الحسني رحمة الله عليه كان مربيا للشيخ، وكان الشيخ يتربى على يده، وكان كأبيه، لأن أباه توفي رحمه الله ولم يتجاوز الشيخ 10 سنين، فكان يتيما وتربى على يد أخيه عبد العلي الحسني رحمة الله عليه. وأسس الشيخ حركات، مؤسسات ومعاهد علمية دعوية مختلفة، وكان من أهمها تأسيس حركة رسالة الإنسانية لعموم الهند عام 51 و900 وألف للميلاد. وأسس المجمع الإسلامي العلمي في لكناو عام 59 و900 وألف للميلاد. كما شارك في تأسيس هيئات عالمية كبرى ومحلية معروفة، كما كانت مشاركته معروفة في تأسيس هيئة التعليم الديني لولاية أوتر براديش عام 60 و900 وألف، ومشاركته في تأسيس المجلس الاستشاري الإسلامي لعموم الهند عام 64 و900 وألف للميلاد. وكذلك كانت مساهماته في تأسيس هيئة الأحوال الشخصية الإسلامية لعموم الهند معروفة عند الجميع عام 72 و900 وألف للميلاد. كما كان عضوا تأسيسيا لرابطة العالم الإسلامي، وأسس رابطة الأدب الإسلامي، وعقد أول ندوة عالمية للأدب الإسلامي في دار العلوم لندوة العلماء عام 81 و900 وألف للميلاد. هذه بعض إنجازاته التي بها يعرف في مجالات دعوية وتعليمية مختلفة. وكان الشيخ رحمه الله مولعا بالتزكية والتربية النفسية، فإنه أخذ من العلوم للتزكية والتربية النفسية من العلماء الأفذاذ في الهند. كان يزور العلماء الربانيين، العلماء المخلصين الصادقين في الهند، ويمكث عندهم ويزكي روحه بتربيتهم. كان يجالس محدث الهند مولانا زكريا الكاندهلبي رحمة الله عليه، كما أنه
استفاد بعبد القادر الرايفوري رحمة الله عليه في تربيته الروحية وتزكيته النفسية حتى صار خليفة له. وكان يستفيد في الدعوة والإصلاح والتربية بالداعية الإسلامي العظيم في الهند مولانا إلياس الكاندهلوي الذي أسس حركة الدعوة والتبليغ في العالم كله، وكان عضوا مساهما مشاركا نشيطا في هذه الجماعة التبليغية، وتأثر بشخصية مولانا إلياس رحمة الله عليه لأنه وجد في نفسه حرقة إيمانية، فراسة دينية، وكذلك فكرة صحيحة سليمة للدعوة الإسلامية في أوساط المسلمين. كما أنه استفاد بأشعار العلامة محمد إقبال رحمة الله عليه، وألف كتاب روائع إقبال لترجمة أشعاره وكذلك قصائده الإيمانية النورانية، وتأثر بفكره الإيماني العميق، كما تأثر بأفكار العلماء الآخرين في عصره، والتحق بالجماعة الإسلامية مع الأستاذ مولانا مودودي رحمة الله عليه، واستفاد منه أيضا بكتبه وأثنى عليه، ولكنه كان أعظم صلة بمولانا إلياس الكاندهلوي رحمة الله عليه في حركته ودعوته، وخرج في دعوة هذه الجماعة إلى البلدان الإسلامية، إلى الحجاز وإلى الدول الأخرى. إن الشيخ الندوي رحمه الله كان مؤلفا وكاتبا عظيما، كتب عدة كتب ويعرف بها، وكان من بواكير كتبه ماذا خسر العالم من حطات المسلمين، الذي ذاع صيته في الأوساط المثقفة المؤمنة في البلدان العربية كلها وفي العالم الإسلامي كله. وبهذا الكتاب يعرف شخصه في البلدان العربية. لما زار مصر وفي الخمسينات، في أوائل الخمسينات، فكان الناس يعرفونه بكتابه هذا، والناس يقبلون عليه إقبال العطشان على الماء بسبب هذا الكتاب الذي أثر تأثيرا بالغا في نفوس العلماء والدعاة إلى الله سبحانه وتعالى. وكان من كتبه في اللغة الأردية الأوائل سيرة الإمام السيد أحمد بن عرفان الشهيد رحمة الله عليه، الذي كان ينتمي إليه الشيخ رحمة الله عليه نسبيا، وكان هذه الشخصية العظيمة الفذة الذي أحيا الخلافة الإسلامية على منهاج النبوة في أرض الهند زمن الاستيطان البريطاني، الاستبداد البريطاني في بعض المناطق الهندية، لكنها لم تدم. وكما ذكر شيخنا محمد الزحيلي حفظه الله تعالى عن جولات الشيخ في البلدان العربية، في دمشق، في السعودية، وفي مصر، وفي البلدان الأخرى من العربية ومن الإفريقية ومن العالم الإسلامي، حتى في الأخير إلى البلدان الأوروبية المختلفة، وإلى تركيا خاصة لمؤتمر وندوة حول الأدب الإسلامي. وكان هذا المؤتمر عظيما، شارك فيه من البلدان العربية الإسلامية العلماء المختلفون. وزار دمشق، جامعة دمشق كأستاذ زائر، وكان
محاضرا زائرا للجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة، بل كان من المؤسسين لهذه الجامعة، عضوا تأسيسيا لهذه الجامعة، وكان يخاطب الملوك والأمراء والوزراء والدعاة والعلماء والعاملين في حقل الدعوة والدبلوماسيين والسياسيين والأكاديميين والمثقفين. كان يخاطب الناس بلغتهم، وكان يراسل الملوك، خاصة ملوك السعودية كانت له صلة قوية بهم، كان يربيهم ويرشدهم وينصحهم ويدعوهم إلى الخير، يدعوهم إلى الصلاح، يدعوهم إلى تبني الدعوة الإسلامية والنظام الإسلامي الشامل. وكان يشارك في حفلاتهم وندواتهم داعيا ومربيا، لا مكتسبا بأموالهم، بل كان أشد نكيرا على ترفهم وبذخهم، وكان يدعو إلى التقشف في المعاش والزهد في الحياة، وكان نموذجا رائعا للسلف الصالح في حياته الساذجة البسيطة المتواضعة. لم يكتسب بريال واحد من هؤلاء الملوك والأمراء، بل كان معطيا، يعطيهم كتبه، يعطيهم فكره، يعطيهم إيمانه، يعطيهم تربيته، وبذلك أصبح مقربا حبيبا لبيبا عند الجميع في البلدان العربية كلها. ولكنه كان أكبر ناقم على القومية العربية الناشئة في البلدان العربية المختلفة في القرن المنصرم، فإنه جاهد وناضل هذه النظرية نضالا مريرا بكتاباته، بخطاباته، وبكل ما عنده من الممتلكات. فإنه يكتب في 50 للقرن المنصرم إلى أخيه عبد العلي الحسني رحمة الله عليه من أرض الحجاز، يكتب: إن قبلة المسلمين في العالم كله نحو مكة المكرمة، ولكن قبلة مكة يعني السعودية أصبحت نحو أمريكا. في ذلك الزمان يخبر عن ذلك، وكان يقول إنني، يكتب في هذه الرسالة: إنني أرى العرب الخلص في أقمشة وألبسة عربية خالصة، لكن أفئدتهم غربية. فإنه كتب ضد القومية العربية، حتى بسبب ذلك عانى بعض المشاكل في الهند، لكنه جاهد وناضل في هذا السبيل، ولذلك أحيا الأدب الإسلامي الذي يجمع المسلمين كلهم، الأدباء الفصحاء للعالم العربي، على نقطة الأدب الإسلامي، خدمة الأدب من الإسلام. وساهم معه الأدباء المختلفون من العرب، وعقد مؤتمر في الرياض، وعين رئيس رابطة العالم الإسلامي عدة سنين. وأثنى على هذه الشخصية معاصروه لأنه كان محببا لدى الجميع بسبب تواضعه، بسبب إخلاصه، بسبب تفانيه لخدمة الدين، لا لاسمه ولا لشهرته ولا لمال ولا لمنصب ولا لجاه، بل لله وحده لا شريك له. وأود أن أذكر بما لقبه العلامة الشيخ يوسف القرضاوي رحمة الله حفظه الله تعالى، فإنه يلقبه بالإمام الرباني الإسلامي القرآني المحمدي العالمي، ويقول عنه كل متتبع لنشاط الشيخ
يلمسه ويدرك أنه هو إن كان هندي المولد والنشأة والدراسة، إنه عالمي الوجهة والغاية، عالمي النشاط والحركة. ويقول عنه علي الطنطاوي رحمة الله عليه: أبو الحسن بنى للإسلام في نفوس تلاميذه حصونا أقوى وأمتن من حصون الحجر. بنى أمة صغيرة من العلماء الصالحين والدعاة المخلصين. ويقول الشيخ مصطفى السباعي رحمة الله عليه: هو ذخر للإسلام ودعوته، وكتبه ومؤلفاته تتميز بالدقة العلمية وبالغوص العميق في تفهم أسرار الشريعة وبالتحليل الدقيق لمشاكل العالم الإسلامي ووسائل معالجتها. ويقول الشيخ محمد الغزالي رحمة الله عليه عنه: هذا الإسلام لا يخدمه إلا نفس شاعرة محلقة، أما النفوس البليدة المطموسة فلا حظ لها فيه. ويقول عنه: لقد وجدنا في رسائل الشيخ الندوي لغة جديدة وروحا جديدة والتفاتا إلى أشياء لم نكن نلتفت إليها. إخوتي الأفاضل، هنا أريد أن أقف وقفة. لو كان أحد يطالع كتب الشيخ الندوي رحمه الله، وأكثرنا طالعوا كتبه ونحن نعرف كتاباته، وطبعا هو معروف بمؤلفاته العلمية الكبيرة. إخوتي الأفاضل، ترى بين سطور كتبه إخلاصا يتلألأ، نورا ربانيا يبرز، حرقة قلبية ولوعة قلبية للإسلام يدمي. يكتب من القلب لا من اليد، ويخطب لا بلسان الفم بل بلسان القلب. لذلك جعل الله له هذا التأثير العميق على نفوس الناس، وكتب الله له هذا القبول العظيم في كل الناس، عند كل الناس، بإخلاصه وربانيته. فإنه كان صوفيا موحدا، وإنه كان عالما ربانيا، وإنه كان خطيبا مؤثرا، وكان أديبا بليغا، وكان مفكرا إسلاميا عميقا. تعرف كتاباته بأدبه وبإيمانه وبروحانيته وبصفاء قلبه وبأدبه البليغ وبفكره العميق وبعلمه الواسع الشامل. إنه مما يميز الشيخ على أهل زمانه تواضعه عند كل الناس. كان على قمة عالية من الدرجات العلمية والمستويات الأكاديمية، وإنه كان على أعلى مراتب والمناصب للمؤسسات الإدارية التعليمية والاستشارية والدعوية والسياسية. ولكنه على الرغم من ذلك كله كان متواضعا بسيطا عند أبسط الناس. هذا ما يميزه على غيره من العلماء. كذلك إخلاصه ومساهماته الشاملة. إنني أقول إن من خصائص ومميزات شخصية الشيخ أبي الحسن الندوي رحمه الله إخلاصه وتواضعه، ثم جامعية فكره وشمول نظره. لم يكن متحزبا بحزب كما ذكر الشيخ محمد السحيلي، لم يكن حزبيا ولم يكن منتميا إلى إحدى الجماعات أو الحركات، بل إنه كان مشاركا مساهما لكل خدمة يخدم بها الدين. كل راية
ترفع وتترفرف لخدمة الإسلام فهو ينضوي إليه وينتمي إليه بلا أي تمهل وبلا أي غرض نفسي. هذا ما يميز الشيخ. وكذلك مما يميز الشيخ على غيره من العلماء في زمنه إنه تربيته الأجيال، كان مربي الأجيال، لم يكن ذا شخصية منطوية في تكيته، بل إنه كان مربيا مخاطبا لعقول الناس وأفئدتهم وقلوبهم، لذلك كثر تأثيره في نفوس أقرانه. كذلك مما يميز الشيخ رحمة الله عليه مساهماته الشاملة في المجالات الدعوية والتعليمية والتربوية الإصلاحية والتزكية الروحانية وكذلك السياسية بقدر ما، فإنه كان يراسل الرسائل إلى ملوك الهند لأحوال المسلمين ولقضاياهم، وكذلك هو الذي أسس المجلس الاستشاري الإسلامي لعموم الهند الذي كان مساهما في النشاط السياسي للبلاد، وكذلك كان يخاطب الملوك العرب وملوك العالم الإسلامي بالفكرة الدعوية العظيمة. وكذلك لغته الأدبية العظيمة جعلت مكانا عظيما له في الأوساط العربية كلها، لذلك لم تجد من أهل الهند وباكستان من شبه القارة الهندية في ذلك الزمان عالما يبلغ مبلغه في التأثير العظيم على البلدان العربية والإسلامية كلها بسبب لغته العظيمة، وكذلك بإخلاصه العميق الصادق وإيمانه العميق العظيم. وإذا كنت تطالع سيرة الشيخ الندوي رحمه الله فعليك أن تبحث عن خصائصه وميزاته التي تميزه على غيره من أهل زمانه. لا ترى في سيرته من الآثار التي ترى عند غيره، لأنه كان من العلماء الذين أفنوا حياتهم للإسلام بلا منازع، لذلك أصبح محببا لدى كل الأحزاب وكل الفئات المسلمة. وأخيرا أنا أود أن أقول إنه كان حيا فيما بيننا بكتبه ومآثره العلمية، علينا أن نحيي فكرته الوسطية. أخيرا أنا أسلط الضوء وأشير وأشدد الكلام على فكره الوسط، إنه كان صاحب فكرة وسطية، وهذا أعظم ما يميزه على غيره. لم يكن حزبيا ولم يكن متشددا ولم يكن متساهلا، بل كان معتدلا بفكره متوسطا بمنهجه في الدعوة والإصلاح والتربية، يخاطب النفوس ويخاطب العقول ويلقي الكلام في نفوس الناس بإيمانه وإخلاصه، وكذلك بكلماته المؤثرة البليغة الأدبية. علينا أن ننتهج منهجه، ولا بد من اتخاذ منهجه الفكري والدعوي، فإنه هو المنهج الرشيد والفكر السامي العميق الذي يغير تيار ومجرى الزمان بالنشاط الدعوي والحركي في المجالات العلمية والدعوية والإصلاحية والتربوية كلها. اللهم اجعلنا من تلامذته الأبرار ومن أبنائه المخلصين الصادقين الخلفاء الراشدين الذين يتخذون منهجه في الحياة كلها العلمية والعملية
وما توفيقي إلا بالله، وأكتفي بهذا القدر من الكلام. وهذا غيض من فيض الشيخ الندوي رحمة الله عليه. بارك الله فيكم جميعا وجزاكم الله خيرا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. جزاك الله خيرا دكتور شعيب الحسيني الندوي على هذه الإضاءة الكريمة. جعلكم الله خير خلف لخير سلف.